بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم. كنظن ان المرض خديته من مستعجلات ملي مشيت نزور احد الاصدقاء اللي كان هو بدوره مشى يدير بعض الفحوصات في المستعجلات. بالنسبه للاعراض اللي كانت جاتني في الاول هي الحلق اللي كان كيضرني كيتشكني، ماشي حلاقه ماشي برد، كان كيتشكني وخز النيف ديالي الراس ديالو والعينين. هادو من الاعراض اللي جاوني في البدايه. من بعد جاوني اعراض اخرى اللي هي تعب في الجسد كامل وحمى. هنايا اتصلت انا بالطبيبه ديال العائله ديالي وحكيت لها على الاعراض. هنا قالت لي هي هادو عندك اعراض كورونا. خرجت لي الوصفه الاولى اللي فيها مضاد للالتهاب وخافض الحراره، كنت كناخدو. وفي هاد الفتره هذه، هاد الاسبوع الثاني، بدايه الاسبوع الثاني، بديت كنرد اي حاجه كليتها، بالخصوص الا خديت شي حاجه بارده كنرد بسرعه. وداك الدواء دار لي حتى القرحه في المعده، واللي اتصلت بها ملي الدواء سال هذاك الاسبوع، اتصلت بها خرجت لي دواء اخر. قلت لها راه ما كنتش كنعس بالالم اللي كان فيا في الظهر والدات ديالي كامله، والسخانه اللي كانت وصلت لي واحد اللحظه ل 39.8. قالت لي ما عندي ما ندير لك، ما نقدرش تصيفطك للسبيطار لان مازال ما وصلتيش للمرحله الحرجه، لان كانوا كيسبقوا الناس اللي عندهم ضيق في التنفس هما اللي كيديهم السبيطارات. اما الناس اللي عندهم الحالات بحال ديالي كيخليوهم غير في الدار، ولكن كيبقاو مراقبينهم دائما عبر الهاتف وبالادويه. الادويه كانت الطبيبه ديالك مثلا كتخرج لك، تقدر تجي عندك للدار او تخرج لك الدواء غير بالتليفون وكتصيفط شي واحد انت كيمشي يشريه لك. وكانت حتى الكروتشيروسا اللي هي الصليب الاحمر كانوا كيتسخروا لينا، كيجيبوا لنا مثلا الدواء، الا خصنا الدواء، الا خصتنا الماكله، كنتصلوا بمجموعه ديال الارقام كيجيبوا لنا الصخره حتى للدار. من بعد خديت هذيك الوصفه الثانيه، ما دارت معايا والو، مجرد ان خفيض الحراره اللي بدلات ليا كتهبط ليا السخانه لا غير، وجاني اسهال قوي. هنايا جات الزوجه ديالي واقترحت عليا انها تستعمل لي القرنفل. نبخر به لان كنت كنقول لها كنحس بالسخونيه، بغيت نتفاجا، ما بقيتش كنتنفس مزيان. قالت لي اش بان لك تجرب القرنفل والزعتر تشربو؟ قلت لها مرحبا. هنايا كنلقى نفسي اخوكم مضطر ليس ببطل. استعملته الحمد لله كبخار بالدرجه المره الاولى، تما حسيت بالراحه. قلت لها واش هاد القرنفل ممكن نطيبوه، نزيدو شويه الطياب باش نقدر زعما باش يخدم حتى داخل الجسد ديالي، لان كنت كنشعر بواحد الالم كنت كنتمنى غير وقتاش يزول. قالت لي راه كيطيبوا به. قلت لها توكلي على الله. وكطيب لي حتى الزعتر كنشربو بحال اتاي. هنايا بديت كنرتاح. فاش بديت كنرتاح الحمد لله من بعد 5 ايام مشاو جميع الاعراض. بقيت منداوم على هاد الطرق هادو. وهي تمرض الزوجه ديالي خدات الفيروس، مشات عيطنا للطبيبه ديالها اللي هي ديالي ديالنا كاملين عفوا. بما انها حامل وجاها ضيق في التنفس، بسرعه جاو تحركوا، جاو خداو الزوجه ديالي للمستعجلات، داروا لها الفحوصات اللازمه. من بعد 48 ساعه جرد لقينا على انها حامل الفيروس. الزوجه ديالي ما كانتش كتخرج، اذا خدات الفيروس ما عندي. استعملت معها نفس الطريقه اللي استعملت هي معايا في الاخر ديال المرض ديالي، وجاب الله الشفاء. فاش تشافينا فرحنا مجموعه ديال الاصدقاء والعائله وداكشي،
بدينا كنتواصلوا معهم، كنعطيوهم الطريقه. بما ان عندنا قلبنا هنا في الطاليان وعندنا قلب الثاني في المغرب، دوك الناس كنخافوا عليهم وما كنبغيوهمش يتاذوا. والتجربه بما اننا حنا كنمروا في التجربه قبل منهم، كنحاولوا نوصلوا لهم الرساله للعائله ديالنا، الاصدقاء وداكشي. وهما ينصحوني مجموعه ديال الاصدقاء وبعض الافراد من العائله، قالوا لي علاش كتصيفط غير اوديو بحال هكا، دير فيديو ونشرو في وسائل التواصل الاجتماعي. بالفعل وافقت على الفكره من بعد ما فكرت فيها بزاف، لانني ما متعودش نكون امام الكاميرا. بالنسبه للعائله ديالي صراحه الله ما خبرتهمش، لان كما قلت لكم عندنا جوج قلوبه، قلب هنا وقلب في المغرب. وإلا تألم من القلب اللي هنا ما نبغيوش نخليو حتى القلب ديالنا الثاني اللي في المغرب يتألم. هذا علاش ما خبرت حتى شي واحد من العائله انني مريض الا من بعد ما بريت. والوالده ديالي الله يخليها لي من هذا المنبر بكات مسكينه بالفرح انها سمعتني مرضت وبريت انا والزوجه ديالي. لا، غير صحيح. كنظن ان ديك الفيديوهات من دول اخرى، لان ايطاليا بينات على العلو ديال الكعب ديالها من خلال البنيه الصحيه ديالها والتعامل مع هذا النوع ديال الاوبئه. بالاكيد لا، ما فكرتش نمشي لسبب واحد، هو انني باش ما نحملش الفيروس للبلاد ديالي. اصعب اللحظات اللي كانت دازت عليا في الفتره ديال المرض ديالي هي ملي كنت كنحس باللي انا محتاج المسانده النفسيه، وكنلقى بعض الاشخاص اللي محسوبين على الاخوان ديالنا في المغرب كيتنمروا علينا بمجموعه ديال الفيديوهات، سامحهم الله. الجاليه المغربيه كانت بخير والحمد لله، وبينات على التضامن ديالها من خلال مجموعه ديال الجمعيات والمحسنين، ومجموعه ديال الجمعيات جمعوا تبرعات، بالخصوص الجمعيات ديال المساجد جمعوا مجموعه ديال مبالغ ماليه ووهبوها للمستشفيات الايطاليه. اللي غادي نبقى نتفكر في حياتي كامله، او بالاحرى درس ليا في حياتي كامله من خلال هذا المرض اللي دوزت، هو انني ما نبقاش نتهور، ونبقى نحترم القوانين اللي كديرها الدوله، ونخاف على راسي ونخاف على عائلتي. كانت مبادرة جيدة من صاحب الجلالة، وكنشكرو على الجرأة ديالو. لولا التدخل ديالو العاجل لكنا كنشوفوا عدد الضحايا في المغرب أكثر من إيطاليا أو أي دولة موبوءة في العالم. أتمنى من الدولة المغربية أنها تتدخل باش ترجع جميع الإخوان ديالنا المغاربة العالقين بدول العالم، وتفرض عليهم حجر صحي إجباري، وخا يكونوا رجعوا من دول غير موبوءة. النصيحة ديالي للمغاربة هي لا للتهور، وخليك في دارك، نجي ناسك وتنجي راسك. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بالبريس، وتبارطاجيو مع صحابكم.